ها يا قلبي، ها يا قلبي، ايش بيك ترفس بالضلوع؟ قابلوك وحطوا لجرحك ملح، اشمروك بكلمة نحبك غشيم وانت رأسا تمت شفك للصلح. هم بس رادوا يلجمون الجرح، يوز من طبعك يا بطبع السمح. ليش تقبل تسهر الليل الطويل وانت تعرف ليلهم ما بي صبح؟ وليش يا عمي ليش لحيت على حبهم من مشوا، وانا قلت لك يوز منهم لا تلح. صرت ناقة نبي صالح للجفوف، ايش تنتظر منهم بعد غير الذبح؟ ايش تنتظر منهم بعد